العالم من الصبح تعلق دعاء كميل ابو الخط مالتنا يعلق اشمك حبيبي. شو الشم انت خي؟ انت تتعاطى شيء؟ انت وضعيتك قلقتني، يعني شفقة وبنطلون رسمي والجو عارقه وكاحت والدنيا وهاي النظارات اللي ما تنزل وعلى الوسط، شو تريد؟ ماكو، عيفنا من ابو الخط، ترجع على سماء الخشاب هاي. تنام الساعة بال5 الصبح، تنام بال5، تقعد لك الساعة ب8:30، تنصرب انت بالباب، اظل مصلوب انا ببابهم. خلاص ما والطلاب تظل منحسه تخفى، المحاضرة الاولى تروح والثانية تروح، وابو الخط ما تقدر تقول له يابا حرك عيفه تولي، ماكو، ما يعيفها، ينتظرها لو الوحدة ينتظرها، بس خلي انا اتاخر يعيفني ويروح، 5 دقائق اذا ما اطلع يعيفني ويروح. ليش انت هالتناقض عندك؟ يعني التفرقة بالعنصر النسوي، ليش انت هيج؟ اريد ارجع على سالفة اشمك، شو الشم؟ ما تعبرك من الاخير، مرتبطة بحمود جارجر وانت عندك اسباني ما تفيد اخي. منكم لله و bye.